السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفه جديدة. سنة سعيده، سنة هجرية تدخل عليكم ان شاء الله بالصحة وراحة البال وكل المتمنيات، بالشفاء للمريض وبالرحمه للمتوفيين. هذا النهار غادي نحضر معكم هاد الكغاتان، سهلة في التحضير واقتصادية ولذيذه بزاف بزاف. بقاو معايا حتى الاخر باش تتبعوا المراحل من الاول. غادي نبداو بسم الله على بركة الله في طنجره ولا كاسرونه تكون شوية كبيرة، حيت غادي نديرو la sauce béchamel جارية وتكون كثيرة شوية. عندي هنايا جوج معالق كبار ديال الزبدة، وعندي معلقه كبيرة ديال الطحين وشوية ديال الملحة. غادي نحرك هاد المكونات مزيان حتى ينسجموا العناصر مع بعضهم. غادي ندير شوية ديال البزار ونحرك. غادي نحركهم مزيان حتى ينسجموا مع بعضهم. هنا عندي الفرماج اللي بغيتو ديروه، انا درت الفرماج المثلث، درت جوج ديال الفرماجات. مهم على حسب الكمية اللي عندكم ديال البطاطا هي باش غادي تصاوبوا البيشاميل، على حسب الكمية اللي عندكم ديال البطاطا. وغادي ندير الحليب في مرة واحدة نص لتر، وغادي نحرك المكونات باش تذوب لينا ديك الزبدة والطحين مع الحليب يتخلطوا مزيان. وانتوما البيشاميل الا بغيتو تزيدوها اللي بغيتو تزيدوها باش تنكهوها مزيان وتجي لذيذة، زيدوها الفرماج حمار اللي بغيتو. هنا عندي ورقة سيدنا موسى، درت واحد جوج ورقات، بغيتو ديروا غير وحده غير ديروا وحده، ما بغيتوش ديروها كاع ما ديروهاش ماشي مشكل، هي كتعطيها واحد المذاق زوين. هنا عندي البطاطا اللي قشرتها وقطعتها مربعات صغيرة على هذا الشكل هذا، بلا ما تسلقوها ما والو، البطاطا غتكون خضراء. وغادي نخوي فوق منها البيشاميل. كيف ما كتشوفوا خليتها طبخت واحد شوية صافي، اخويتها فوق البطاطا. غادي نحيد هنايا ورقة سيدنا موسى. خليو البيشاميل جارية باش كطيب فيها ديك البطاطا صافي. غادي ندير من الفوق شوية ديال الفرماج حمر، ما بغيتوش ديروه دابا خليوها حتى طيب وتشوفوها نشفات وشدت راسها عاد ديروا الفرماج ماشي مشكل. انا راني درتو دابا ودرتو فاش طابت عاوتاني. هي هذه البشاميل ولا البطاطا ديالي بعد ما طابت كتجي هكا، كتجي رائعة ومعلكه، كتجي رائعة في المذاق حيت كطيب في البشاميل، ماشي كنسلقوها او لا نبخروها او لا عاد نديروها، كنطيبوها من الاول في البشاميل، كتجي لذيذة ورائعة في المذاق بلا كفته بلا حتى شي حاجة. سهلة في التحضير، اللي بغيتو ديوها معكم للبحر او لا la piscine او لا حتى العشاء او لا الغداء، المهم راها كتجي رائعة واخا كتبرد كتبقى لذيذة. غادي نقطع معكم واحد الطريف تشوفوا كيفاش كتجي. نتوما كتشوفوا كتجي معلكه وكتجي طايبه. كما تشوفوا كتجي معلكه بديك البشاميل وتشربات ديك البشاميل وصافي تعلكات عندنا البطاطا. هانتوما كتشوفوا طايبه ولذيذه، كتجي رائعة، غادي يبغيوها وليداتكم يصايبوها ليهم. وهنا كنكون وصلت لنهاية الفيديو، كنتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. ونكون عند حسن الظن ديالكم. ما تنسونيش بال like وبالاشتراك وبال partage. اللي باقي ما اشترك معايا في هذه القناة يشترك معايا هكا باش تطلع ونوصلوا جميع. الى اللقاء، فيديو جديد ان شاء الله، وصفه جديده. السلام عليكم.